يا رب، يا رب، أنا مو عرفان شو لازم أفهم من القصص عن المسيح. يا رب ورجيني وين الحقيقة. أنا ولا مرة شفت علاء عم يستعمل الرموز التعبيرية الموجودة على الواتساب. في شي غير طبيعي صاير معه، أو معقول التكنولوجيا أخيراً وصلت لعلاء؟ أنا فكرت إنه علاء إما رح يجرب يقنعنا مرة تانية إنه نروح معه على الحج، أو رح يطالب زيادة راتب من والد أبو موسى وبده إنه ندعمه. جربت اتخيل انه علاء قعدنا ليخبرنا انه مغروم، مثل لما تتخيل شوارع مصر بدون ضجة، وطبعا هذا شيء غير طبيعي. أنا بآمن بالمسيح. أنا بدعي لله إنه كلنا نكون بنفس التقوى اللي عندك يا علاء. أكيد نحن كلنا منآمن بالمسيح. مو هيك بس، امبارح شفت حلم، بس هو ما كان حلم عادي. كان في نسوان عم ياخدوا عطور لقبر، ولما وصلوا قال له الملاك: ليش عم تفتشوا على الحي بين الأموات؟ هو مو هون، هو قام. القصص يلي كنا عم نقراها تغلغلت بعقلي. معجزة الولادة، رجل المشلول، الصليب، وبعدين أنا شفته. مين شفت؟ شفت المسيح. شلون هي؟ شو قصدك إنك شفت المسيح؟ لك إيه شفته. كان لابس ثوب أبيض وعم يمدلي إيديه، بس كان فيهن شي غريب. شو قصدك كان فيهم شي غريب؟ مثل القصة يلي قريناها الأسبوع الماضي. كان في ثقوب بإيديه مطرح ما ندق فيها مسامير وقت الصلب. شو؟ وكان عم يحكي معي. شو قال؟ تعال إلي. نحن كنا عم نقرأ قصص كتير عن المسيح، شي غريب إنك بتشوف هيك حلم. نحن ما قرينا قصة القيامة، أنا أبداً ما قريتها. شو قصة القيامة؟ أنا محتار يا ابني. لما وعيت من الحلم قمت وبلشت فتش بجوجل عن الاشياء اللي شفتها وسمعتها بحلمي. إيه وبعدين؟ الأمور يلي قريتها من الإنجيل عن يلي صار بعد صلب وقيامة عيسى المسيح من بين الأموات كانت نفسها تماماً يلي شفتها بحلمي. يا ابني يا حبيبي، أنت بتعرف أكتر مني. المسيح ما انصلب، بس الله رفعه لعنده. هو انصلب وقام من بين الأموات. أنا بآمن بهذا الشيء. وين موجودة هاي القصة؟ إنجيل لوقا 24 الآية الأولى. بيقول الإنجيل إنه لما كانوا النسوان رايحين على قبر عيسى واخدين العطور، شافوا إنه الحجر انزاح عن القبر، وبعدين التقوا بملاكين بثياب بيضة، فخافوا كتير ونكسوا راسهم على الأرض. وبعدين مثل الحلم يلي شافه علاء. لماذا تبحثن عن الحي بين الموتى؟ هو ليس هنا بل قام. اذكرنا كيف أنه وهو معكن في الجليل قال: إن الذي صار بشراً يجب أن يسلم إلى أيدي المذنبين ويصلب، وفي اليوم الثالث يقوم حياً. ليش الله ممكن يسمح أنه يموت نبي بهي الطريقة على إيدي الناس أشرار؟ وشو يعني القيامة من بين الأموات؟ وعد الله لآدم وحواء وللأنبياء تحقق. المسيح سحق شر العالم من أساسه، والمسيح حي كملك أبدي. هي خطة الله للفداء والغفران. علاء، بداية مع آدم وحواء قدم الناس أضاحي لربنا لإكرام اسمه ومشان يتخلصوا من عواقب شرورهم. مع أنه كان عندهم ذنوب، عن طريق الذبيحة كانوا يتقربوا من الله. وبعدين صار المسيح الذبيحة الكاملة البديل عنا. أستاذ كل الوقت ساكت على غير عادته وعم يبتسم. شو رأيك بحلم علاء يا أستاذ؟ يعني كنت عم بدعي لكم شهر إنه حدا منكم يا شباب يعرف المسيح بطريقة شخصية، وكنت عم بدعي خصوصاً لعلاء. ليش كنت بتدعي لشيء مثل هيك؟ كان بدي تعرف مثلي كل البركات من قصة الله. اسمعوا، من بعد ما سمعوا النسوان بخبر قيامة المسيح، صار يظهر المسيح بنفسه لتلاميذه أكثر من مرة. غريب، أنا لا أفهم. لماذا سمح الرب لذلك أن يحدث؟ أين بركة الرب الآن؟ السلام عليكم. إنه شبح. ما هذا؟ إنه شبح. لماذا هذا الاضطراب؟ ولماذا هذا الشك في قلوبكم؟ انظروا إلى يدي ورجلي، أنا هو بنفسي، المسوني وانظروا. تماماً مثل حلم علاء. أنا بآمن. لما قريت القصة امبارح تذكرت كل القصص يلي قريناها والوعود يلي أعطانا إياها الله، وكل يلي عرفته كان منسجم مع بعضه، كل شيء حقيقي. وبعدين قال لهم المسيح: هذا هو الذي قلته لكم لما كنت معكم، وهو أن يتم كل ما ورد عني في توراة موسى وصحف الأنبياء والمزامير. قصة الله. ثم فتح عقولهم ليفهموا الكتب. يقول الكتاب إن المسيح يتألم ثم يقوم من الموت في اليوم الثالث. في
فيجب دعوة الناس من كل الشعوب أن يتوبوا لتغفر ذنوبهم بواسطة اسمه. خطة الله للفداء والغفران الكامل. عيسى المسيح كان الذبيحة المثالية يلي حملت ذنوبنا. تماماً مثل حادث السيارة، دفع المسيح الثمن الكامل عن الضرر يلي سببته ذنوبنا، فهيك هو عنده السلطان ليغفر الذنوب. مثل ما قلت أنا، كل شي كان متقن. اعذروني يا شباب، بس أنا مو قدران أفهم الحقيقة عن المسيح يلي عم تحكوا إنكم اكتشفتوه. علاء، ليش ما بتشرح الموضوع لوالد أبو موسى المحترم؟ بالبداية كان آدم وحواء عندهم علاقة منيحة مع الله، أعطاهم السعادة وطلب منهم ما ياكلوا من شجرة واحدة. كان الله بده ثقة من آدم وحواء، الله هو الحياة، وهو حذر آدم وحواء بأنه نتيجة معصيتهم رح تكون الموت. بس الشيطان خدعهم وهن ما كرموا الله بثقتهم، على العكس صار العالم مليان بالخراب والشر والموت. لكن الله بحب البشر كتير وما كان بده يعاقبهم بالموت. علم الله الشعب من خلال الأنبياء إنه يقدموا ذبايح. الذبيحة هي عبارة عن اعتراف الناس بذنوبهم لله، وإنهم كانوا ما بيقدروا يغطوا عارهم، وإنهم بيستحقوا الموت لأنهم أهانوا اسم الله. نال الحيوان العقاب والناس أخذوا الغفران. بس الأنبياء عرفوا إنه الحيوان ما في القيمة ليحمل عقوبة ذنوبهم ويقدر يستعيد كرامة اسم الله. مزبوط، هن تنبأوا عن الشخص يلي رح يبعثه الله، وهو عيسى المسيح يلي رح يعيش حياة نقية بارة ومن دون ذنب، ويلي كان رح يتألم ويموت كرمال الناس ويقوم من الموت كملك. هو قادر إنه يرجع الناس لربنا إلى الأبد ويمنحهم سعادة أبدية مثل ما كان آدم وحواء عايشين قبل ما يكسروا الثقة مع الله. كيف أنا ممكن أكون جزء من هذا الشيء؟ من خلال الثقة، مثل ما وثق إبراهيم بالله بقصة ابنه، ومثل ما وثقوا الأنبياء بأنه الذبيحة بتمنحهم الغفران، مثل ما وثق المشلول بسلطان المسيح. الله بيعمل ونحن لازم نوثق ونآمن فيه. إذا كان بدي أرجع لربنا لازم أوثق وآمن بخطة الفداء من خلال المسيح. يا شباب، أنا عن جد بآمن بكل هاي الأمور، بس شو لازم نعمل؟ يا سلام، لك إذا هي الحقيقة لكن في كتير ناس محتاجة تعرفها.